وفي الفقرة الأخيرة من هذه الحلقة عندنا قوله تبارك وتعالى: واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. فلنتدرب معا على الأحكام. ما هي الأحكام الموجودة في هذا المقطع؟ أول حكم هنا إخواني الكرام هو الإخفاء، إخفاء النون الساكنة عند الكاف، هكذا: وإن كنتم. حاولوا دائما أن ترددوا الأحكام حتى يتدرب جهاز النطق وحتى نتعلم أحكام التجويد بشكل صحيح. إذن إخفاء النون عند الكاف هكذا: وإن كنتم، ولا نقول وإن كنتم فيخرج صوت من الفم. إذن لا يوجد صوت يخرج من الفم عند إخفاء النون عند الكاف، كل الصوت يخرج من الخيشوم، هكذا لاحظوا. وإن، لاحظتم إخواني، كل الصوت يخرج من الخيشوم. إذن وإن كنتم. أيضا إخفاء مرة أخرى، ولكن إخفاء للنون عند التاء. هنا إخواني الكرام يخرج صوت من الفم عند إخفاء النون عند التاء، يخرج صوت ضعيف وبقية الصوت تخرج من الخيشوم، هكذا: كنتم كنتم. يعني لساننا يتهيأ لنطق التاء ولا ينطقها إلا بعد انقضاء زمن الغنة. كنتم. الآن دعونا نطبق الإخفاءين. وإن كنتم، لاحظنا مرة أخرى: وإن كنتم. وأما الحكم التالي فهو إدغام متماثل بين الميم الأولى الساكنة والميم المكسورة. كنتم من، هكذا: كنتم من. عندنا أيضا هنا إخفاء، ولكن إخفاء للنون عفوا، إخفاء للنون الساكنة عند القاف. هنا إخواني الكرام عندنا ملاحظتان تتعلقان بإخفاء النون عند القاف. الملاحظة الأولى وهي أن المخرج ينغلق، فاللسان يكون في مخرج القاف، فلا يوجد صوت يخرج من الفم عند إخفاء النون عند القاف، كما هو الحال في الملاحظة التي ذكرناها قبل قليل فيما يتعلق بالكاف. والملاحظة الثانية هي أن الغنة هنا إخواني الكرام مفخمة. لماذا؟ لأنه جاء بعد الإخفاء جاء حرف من حروف الاستعلاء: من قبله، من قبله. لاحظتم؟ إذن الآن سنخفي النون عند الكاف ثم نخفيها عند القاف، فنقارن بين الغنة المرققة والغنة المفخمة. لاحظوا: وإن كنتم من قبله. مرة أخرى: وإن كنتم من قبله، هكذا. إذن غنة مرققة عند إخفاء النون عند الكاف وكذلك عند التاء، ولكنها مفخمة عند إخفاء النون عند القاف. نعم. عندنا هنا قلقلة صغرى، جاءت الباء ساكنة في وسط الكلمة فنقلقلها هكذا: قبله، قبله، من قبله. ولا نقول من قبله، قبي، هكذا صارت تشبه الكسرة وهذا لا يصح. إذن من قبله. نعم. عندنا هنا صلة صغرى، ولاحظوا قبل قليل كنا نتكلم
عنها، فجاءت الهاء، هاء الضمير المفرد الغائب المذكر، هذه الهاء هاء الصلة جاءت متحركة، لاحظوا حركتها الكسرة، وقبلها متحرك وبعدها متحرك، إذن هنا تحقق شرط الصلة وصار لدينا صلة صغرى. إذن من قبله لمن، قبله لمن، هكذا. لو أردنا أن نقف على كلمة قبله فهنا تختفي الصلة، نقف على هاء ساكنة هكذا، قبله، قبله. لماذا إخواني الكرام؟ لأن هذا المد مد الصلة من اسمه نعرف أنه لا يظهر إلا في وصل الكلام، من قبله لمن، فإذا وقفنا لم يعد هناك داع للصلة، فنقف على هاء ساكنة، من قبله، من قبله، هكذا. وعندنا هنا مد لازم كلمي مثقل مقداره 6 حركات. جاء حرف المد الضاء الألف الذي هنا الألف، وبعده حرف مشدد، فهذا نسميه مدا لازما كلمي، نسميه مد لازم كلمي مثقل مقداره 6 حركات، هكذا. الضالين، مرة أخرى، الضالين، وكما تلاحظون النبر. نعم. وأما المد أو الحكم الأخير هو مد عارض للسكون عند الوقف. هنا حرف المد هو الياء، لين، لاحظوا هو الياء، وجاء جاء بعد الياء حرف ساكن بسبب الوقف، هذه النون التي هي مفتوحة في الأصل سكنت بسبب الوقف، فإذا هنا عندنا مد عارض للسكون. إذن المد العارض للسكون هو أن يأتي بعد حرف المد حرف ساكن بسبب الوقف، ويمد بمقدار حركتين أو 4 أو 6 حركات. إذن فنقرأ هذا المثال: الضالين. نعم. الآن سنقرأ كامل المثال، ودائما ضعوا في أذهانكم الملاحظات التي تكلمنا عليها قبل قليل. إذن يقول الله تبارك وتعالى: واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين، هكذا. أعيد قراءة المثال: وإن كنتم من قبله لمن الضالين، هكذا.